السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في صحة جيده، كنتمنى تكونوا في احسن الحال ان شاء الله. غادي نشارك معكم واحد الفيديو اللي هو ساهل وبسيط وما فيش شي تكلفات كبيرة. كيف العادة دائما كنمشيو على قد الاستطاعه. مهم خليكم مع الفيديو وطريقه التحضير. واليوم غادي نشارك معكم صحاباتي الحادكات، غنشارك معكم هاد ال glace اللي كيجي لذيذ ب Oreo، كيجي غزال بزاف وساهل ديريه في الضيافة ديالك او في العراضات او ديريه وليداتك، كيجي ولا اروع وساهل وبنين. اول حاجة كناخذوا كريمة ديال هولالا، كناخذوا واحد نصف لتر ديال الكريمة صافي، كنطربوها ولكن mi-montée، كتكون خفيفة ما كنطلعوهاش بزاف باش حيت غادي نطربوها مازال. كناخذوا واحد 3 المعالق كبار ديال حليب نيدو صافي، كنضيفوا عليه هنايا جوج ساشيات ديال ال flan vanille، وكنضيفوا هنايا جوج دانيت كراميل، كيبقى اختياري ولكن كيجي بنين. وكنضيفوا هنايا واحد معلقه حتى جوج معالق كبار ديال نيسلي كراميل حتى هو، الا ما عندكمش ديال الكراميل ديروا العادي صافي. كنطربوا كلشي ومن بعد كنضيفوا اوريو على حسب الرغبة اللي بغيتو، اما فيه شوكولا ابيض او ولا ال noir عادي. انا خديت هذا صافي. من بعد ملي كنطلعوه كنديروه في هذا ال moule اللي درت ليه السلوفان من التحت اللي غيشد لكم la forme وداك الشيء صافي، وكنديروه في الفريغو يعني ليلة كاملة. من بعد كنزوقوه باش ما بغينا. انا درت ليه فخامبواز، شوية الشوكولا، درت ليه اللوز effilé وشوية ديال الكراميل. بالصحة والراحة.